بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في الحلقة الثانية من سلسلة الباينري سيستم. قبل ما نبدأ النهاردة خلينا نربط اللي اتعلمناه في الحلقة اللي فاتت باللي هنتعلمه النهاردة. في الحلقة الأولى اتكلمنا عن البت والبايت، واتفقنا إن الكمبيوتر بيفهم بس حالتين، إما تيار موجود أو تيار غير موجود، الزيرو والون، وإننا لو جمعنا 8 بتس جنب بعض بنقدر نمثل 256 قيمة مختلفة. النهاردة هنكمل السلسلة وهنبدأها بسؤال منطقي. طيب لو الكمبيوتر بيفهم بس 0 و1، ليه إحنا كمبرمجين أو تقنيين بنتكلم عن أنظمة تانية؟ ليه بنسمع عن مصطلحات زي الهكساديسيمال أو الأوكتال؟ إزاي الرمز العددي اللي هو 101 101 في النظام الثنائي يقدر يتحول لرقم في النظام العشري؟ والأهم، ليه أساسا بنحتاج نتعلم التحويل؟ ده اللي هنعرفه مع بعض النهاردة، ونبدأ على بركة الله. النهاردة إن شاء الله هنبدأ شرح مفهوم Number System Foundation وكيفية التحويل بين أنظمة العد المختلفة بشكل عملي. الحلقة دي إن شاء الله هتكون بمثابة الجزء الأول، المقدمة والأساس اللي هنبني عليه قانون التحويلات. خلينا نتفق مع بعض على مبدأ: فهم الأنظمة يأتي قبل فهم العمليات عليها، يعني محتاجين نفهم ليه قبل إزاي. في علوم الحاسب بنستخدم 4 أنظمة عددية رئيسية: الباينري سيستم اللي هو النظام الثنائي، وأساسه بيكون 2 ورموزه هي فقط الزيرو والون. الديسيمال اللي هو النظام العشري وأساسه 10 ورموزه هي من 0 إلى 9. الأوكتال اللي هو النظام الثماني وأساسه بيكون 8 ورموزه هي من 0 إلى 7. وأخيرا النظام الهكساديسيمال، النظام السادس عشري وأساسه 16 ورموزه تنقسم إلى قسمين: البداية بتكون من 0 إلى 9، ثم تستكمل باقي الرموز بالأحرف A B C D E F. هذه الأحرف تمثل الأعداد من 10 إلى 15 على الترتيب. ولو عايز تعرف ليه نظام الهكسا اختلف عن باقي الأنظمة، أنظمة العد، واستخدم الأحرف، وليه تحديدا هذه الأحرف، هجاوبك بس هيكون في آخر الحلقة، استحملني معلش، بس ده هيكون لترتيب الأحداث وتسلسل الأفكار، لأن لو شرحتها من البداية ما أعتقدش إن هتوصل للفكرة بالصورة الصحيحة. طيب، كما أشرنا منذ لحظات لسؤال منطقي، وهو: لو الكمبيوتر بيفهم بس النظام الثنائي، ليه بنتعب أنفسنا بالنظام سادس عشري على سبيل المثال؟ ليه مش نفضل نتعامل مع الزيرو والون بس؟ الإجابة في كلمة واحدة: الكثافة، density. خليني أوضحها بمثال بسيط. تخيل إنك كمبرمج وبتشوف كود في عنوان ذاكرة زي ده. الرقم طويل جدا وصعب جدا على العين البشرية إنه يقرأه أو يتذكره. لو حصل خطأ هل هتقدر تكتشفه بسرعة؟ الإجابة قطعا لأ، صعب جدا. لكن لو حولنا الرقم ده لنظام الهكساديسيمال هيصبح عبارة عن 6 رموز فقط بدل 24 رقم. ده معناه إننا اختصرنا المساحة، قللنا فرص الخطأ، وسهلنا القراءة. يبقى كده عرفنا إيه السبب لتنوع أنظمة الأعداد. طيب، الأنظمة دي جميع التحويلات الممكنة فيها فيما بينها تساوي 12 نوعا، 12 نوع فقط. عملية التحويلات بتتم بإحدى طريقتين، بمعنى في تحويلات مباشرة
direct conversion، وفي تحويلات غير مباشرة indirect conversion. التحويل المباشر بيكون ما بين الباينري والأوكتال، الباينري والهكسا، أو الباينري والديسيمال، وده بسبب العلاقة الرياضية المباشرة بينهم، وهنوضح النقطة دي بالتحديد حاليا. لو خدنا على سبيل المثال التحويل من باينري لأوكتال، عندنا العدد الثنائي 1 0 1 1 1 1، هنقسمه إلى مجموعتين، كل مجموعة 3 بت. من اليمين هنحول كل مجموعة إلى النظام العشري. إذا بدأنا من جهة اليمين 1 1 1، ده هيكافئ العدد 7 في العشري، والقسم الثاني اللي هو 1 0 1 ده هيكافئ ال5. إذا الرمز الثنائي أو العدد الثنائي 1 0 1 1 1 1 يكافئ رقم 57 في النظام الثماني الأوكتال. نلاحظ إن ده تم بدون المرور لأي نظام وسيط، تحويل مباشر، بينما في تحويلات أخرى بتمر عبر نظام وسيط، مثلا الديسيمال. يعني لو حبينا نحول من الأوكتال للهكسا ديسيمال ما ينفعش نحول مباشر، هنستخدم تحويل وسيط في عملية التحويل. على سبيل المثال عندنا العدد الثماني 7 3، لا توجد علاقة مباشرة بينهما، بناء على ذلك هنمر عبر الباينري كوسيط. الخطوة الأولى هنحول من الأوكتال للباينري، كل رقم أوكتال يقابله 3 بت، يعني السبعة لما نيجي نحولها من أوكتال للباينري هتكافئ الواحد 1 1 1 1 1، وكذلك التلاتة هتكافئ في الثنائي الباينري 0 1 1. يبقى كده حولنا 7 3 الثماني الأوكتال إلى 1 1 1 0 1 1 من الباينري. الخطوة الثانية هنحول الرقم اللي احنا استخرجناه بالباينري هنحوله للهكسا، هنقسمه ل4 بت. التحويل هيكون القسم الأول ال4 بت الأولى 0 0 1 1 هتكافئ التلاتة، والقسم الثاني أو الجزء الثاني من الرقم الباينري اللي هو ال1 0 1 1 هيكافئ الرمز B من نظام الهكسا. إذا ال7 3 أوكتال يكافئ 3P من الهكساديسيمال. ده اللي يسمى indirect conversion، لأن احنا مرينا بالنظام عن طريق وسيط. طبعا عملية التحويلات دي تمت ازاي، وايه هو الأحرف والرموز دي، وازاي حولنا، كل ده هيكون في القسم الثاني ان شاء الله، والجزء الثاني من الفيديو. الحلقة الثالثة هتكون ان شاء الله هيكون فيها التطبيق العملي، طريقة التحويلات بالتفصيل الممل وكيف تمت، ان شاء الله هتكون بشكل مبسط وسهل ان شاء الله. طيب حاليا عشان نلخص هذا الجزء خلينا نوضحها بشكل منظم من خلال هذه المجموعات. في تحويلات الباينري، من الباينري اللي هو من باينري للديسيمال، من باينري اوكتال، من باينري للهكسا. كذلك التحويلات من الديسيمال، ديسيمال باينري، ديسيمال اوكتال، ديسيمال هكسا، وكذلك من الاوكتال الى باقي الانظمه، ومن الهكسا الى باقي الانظمه. يبقى كده مجموعهم يكون عمليه التحويلات فيما بين الانظمه العدديه مجتمعه بيكون 12 عمليه تحويل. تمام. قبل ما نكمل في معلومه مهمه جدا يحتاج نوضحها عشان تسهل علينا اللي جاي ان شاء الله، وهي مصطلح النمبر بيز نوتيشن. الهدف منه ان ازاي اعرف ان الرقم او الرمز العددي اللي انا هقراه هو التابع لاي نظام عددي. يعني على سبيل المثال لو انا شفت رمز عددي 101، هل ده رمز عددي ثنائي او هو عبارة عن رقم عشري؟ لان ال 101 في العشري هي تساوي ال 101 في الانظمة العشرية اللي احنا بنتعامل بيها كبشر. هو عبارة عن، يعني انا لو قرأت هقرأه ممكن 101، لكن في نفس الوقت ال 101 في النظام الثنائي تساوي 5 بس.
أو تكافئ العدد 5 أو رمز 5. الفرق كبير، والغلط هنا ممكن يحصل ويسبب مشاكل كبيرة. لهذا السبب اتفق العلماء على طرق لكتابة الأنظمة بشكل يوضح هوية كل رقم. أول طريقة وهو استخدام رموز الأرقام المصغرة أسفل رمز النظام العددي، السبسكريبتس. مثال ال101 هكتب بالجهة اليمنى بالأسفل اللي هو السبسكريبتس رمز 2 اللي هو بيدل على النظام الثنائي. فالرمز ده بيقول لك إن إحنا بنشتغل على الأساس 2 البيز 2. طيب لو كتبنا نفس رقم النظام العددي 101 بس حطينا البيز 10، فالرقم 10 ده هيقول لك إن الأساس 10، يعني نظام 10. دي طريقة. الطريقة التانية إن إحنا بنستخدم حاجة اسمها البادئات قبل الرقم، البريفكسز. في البرمجة إحنا غالبا ممكن نشوف الرمز ده ال OP أو ال 0P101. البادئة الأولى دي معناها إن ده نظام باينري، والرقم اللي وراها هو ده رقم الكود. طيب في النظام الثالث عشر بنستخدم برضو البادئة البريفكس ال OX أو ال 0X. نفس المثال الموضح على الشاشة ال 7A ده رقم هكساديسيمال. في بعض اللغات كمان بنشوف الأوكتل وهو بيبدأ بالزيرو أو. النقطة دي مهمة جدا، احنا لما نيجي نشوف كود مكتوب لازم نعرف فورا ازاي نقرأ الأرقام اللي فيها دي. يعني لو مبرمج شغال على نظام ذاكرة وشاف رقم مكتوب من غير ما يعرف نظامه ايه، ده ممكن يخليه يقرأ عنوان غلط، وده يضيع وقت كبير وساعات في عملية الديباجنج. طيب دلوقتي اعتقد بقى ان احنا ممكن نبدأ بسؤال جوهري ومهم، وده هيفتح لنا تساؤلات عديدة تساعد في فهم الصورة الكاملة وتوصلنا لوضع قاعدة عامة من خلالها نقدر نحول من أي نظام لأي نظام آخر بمنتهى السهولة إن شاء الله، وعن فهم وإدراك مش مجرد حفظ قوانين أو قواعد. السؤال هو ما هو العدد أصلا؟ النمبر. يعني إيه نقصد بمفهوم العدد؟ العدد هو مفهوم تجريدي يبتكره الإنسان لتمثيل الكمية أو الترتيب أو القياس. بمعنى أبسط العدد هو رمز بنستخدمه لوصف كم يوجد من شيء ما. مثال نفترض إن معانا 3 أكواب، هنقول 3 أكواب. إذن العدد 3 هو لا يعني الأكواب نفسها بل عددها، فالعدد هنا هو فكرة ذهنية تصف الكمية. علشان نفهم الموضوع بشكل أكاديمي ومبسط هنقسم مفهوم العدد إلى قسمين. القسم الأول اللي هو القيم الرياضية للأعداد، والقسم الثاني طريقة كتابة هذه الأعداد. طيب نبدأ بالمفهوم الأول القيم الرياضية للأعداد. هنا بنقصد إيه؟ بنقصد إيه هو نوع العدد نفسه بغض النظر عن كيفية كتابته. في علم الرياضيات المجال ده أو التخصص ده بيطلق عليه النمبر ثيوري، وهو فرع من أفرع الرياضيات يدرس خصائص الأعداد وأنواعها. والأعداد بناء على ذلك اتقسمت لمجموعات. الأعداد الطبيعية اللي هي بتبدأ من 1 2 3 4 5 وهكذا إلى ما لا نهاية، وتسمى بالأعداد الطبيعية لأنها ظهرت أولا في عملية عد الأشياء في الطبيعة. المجموعة الثانية اللي هي مجموعة الوول نمبرز اللي هي الأعداد الطبيعية مع إضافة الصفر، وهنا كان ظهور الصفر كان تطور رياضي كبير في تاريخ الرياضيات. الصفر طبعا ما كانش معروف قبل كده في الحضارات القديمة، لكن تطور لاحقا في الرياضيات الهندية ثم من بعدها انتشر عالميا. المجموعة الثالثة اللي هو الانتجرز هي الأعداد الصحيحة وتشمل الأعداد الموجبة والصفر والأعداد السالبة. النقطة الجوهرية هنا هي إن هذه الأنواع الثلاثة
لا تتعلق بطريقة كتابة العدد، بل تتعلق بقيمة العدد نفسه. وبرضه هناخد مثال هنوضحها، بس قبل المثال خلينا نكمل اللي هو المفهوم الثاني. احنا اتكلمنا عن المفهوم الأول اللي هو مفهوم القيم الرياضية، دلوقتي مفهوم طريقة كتابة الأعداد. وهنا احنا مش بنتكلم عن نوع العدد، بل الطريقة اللي بيتكتب بيها العدد، وده بيسمى في الرياضيات numeral system، وهو النظام الذي يستخدم رموزا وقواعد لكتابة الأعداد. يعني بيحدد ايه هي الرموز المستخدمة، طريقة ترتيبها، وقيمة كل خانة. وده هينقلنا للحديث عن أنواع الأنظمة العددية. الأنظمة العددية في منها نوعين أساسيين. النوع الأول البوزيشنال نمبر سيستم، وهو نظام عددي بتعتمد فيه قيمة الرقم على موقعه أو خانته داخل العدد. يعني قيمة الرمز بتتغير على حسب الخانة، على سبيل المثال الديسيمال نمبر والباينري نمبر. الرقم العشري 345 أو 345، هو مش عبارة عن، يعني مش هنقول عنه إن ده عبارة عن 3 زائد 4 زائد 5، لأ، ده عبارة عن التلاتة مضروبة في 100 خانة المئات، الأربعة مضروبة في العشرة خانة العشرات، والخمسة في 1 خانة الآحاد. يبقى إذن الموقع هو اللي بيحدد القيمة، البوزيشن هو اللي حدد لنا القيمة. كل الرقم نفسه متقسم إلى خانات. طب إيه هي الأنظمة العددية اللي بتخضع لقواعد الأنظمة ذات الخانات أو البوزيشن نمبر سيستم؟ النظام العشري الديسيمال نمبر، الثنائي الباينري نمبر، الثماني الأوكتال نمبر، والسادس عشري الهكساديسيمال. طيب ده كده النوع الأول. النوع الثاني اللي هو نون بوزيشنال نمبر، هو نظام عددي لا يعتمد فيه قيمة الرمز على موقعه، لكن كل رمز له قيمة ثابتة دايما مهما تغير مكانه. يعني القيمة لا تتغير بتغير الموقع. وأشهر مثال طبعا تاريخي، وأتوقع كتير مننا شافه وعلى علم بيه، وهو نظام مستخدم كان في روما القديمة، الرومان نمبرز. وده بيعتمد على الرموز التي تكافئ أرقام. على سبيل المثال العدد أو الرمز VIII ده يمثل أو يكافئ 5 زائد 1 زائد 1 زائد 1 اللي هو ما يعادل 8. وهنا أحب أوضح بس نقطة، إن الرموز الرومانية إحنا ما بنقراش فيها الحروف واحد واحد. يعني أنا حتى هنا لما قلت VIII ده بس علشان أوصل الصورة، لكن هي القراءة الصحيحة لها إن إحنا أول ما نشوف الرمز بنقول على طول ده 8. لكن فقط للتبسيط ممكن نقول إن هذا الرمز الذي يشبه حرف ال V هو العدد 5. يعني ال V أنا ما بقولش V، بقول الرمز الذي يشبه حرف ال V في الإنجليزية يكافئ ال5، والحرف الذي يشبه حرف ال I في الإنجليزية يكافئ ال1، وهكذا. طيب القيمة بتأتي من جمع الرموز مش من موقعها. يعني لو أنا خدت الرمز ده، الرمز العددي ده اللي هو بالرومان نمبر، الأحرف التي تشبه حرف الإكس إكس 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 دي تكافئ 30، لأن الحرف اللي بيشبه حرف الإكس هو قيمته 10، ف10 زائد 10 زائد 10 يكافئ 30، مجموعهم 30. نلاحظ إن هنا الإكس دايما قيمته 10، سواء مش نفس الرقم المثالي احنا خدناه من شوية اللي هو 345 اللي احنا قلنا 3 في المئات، خانة المئات 300، والعشرة في العشرات 10، والخمسة في الأحاد 5. لا، هنا الإكس قيمتها ثابتة مهما اختلفت الخانة، ما اتغيرتش حسب الموقع. دي كانت نقطة بس للمعلومية وهتفيدنا برضو في موضوعنا. طيب عشان نلخص الموضوع كامل ونعمل ربط ما بين المفهومين، مفهوم القيم الرياضية للأعداد وطريقة كتابة الأعداد، ونفهم العلاقة
بقاعدة بسيطة، وهي نوع العدد لا يساوي طريقة كتابة العدد. يعني مثلا عشان نوضحها بشكل أبسط، لو قلنا مثلا العدد 5، العدد 5 ده خصائصه إيه؟ هو عدد طبيعي وعدد صحيح وعدد كلي، لكن يمكن كتابته بطرق مختلفة. في النظام العشري هيكتبوا 5، في النظام الثنائي هيتكتب 101، في النظام الروماني هيكافئ ما يشبه حرف الفي بالإنجليزية. إذا القيمة واحدة دايما هي 5، القيمة ثابتة 5، لكن طريقة التمثيل هي اللي بتتغير، أو طريقة الكتابة بتتغير. لو هنشبه الموضوع ده بمثال عشان نوصل إن العدد يشبه المعنى والنظام العددي يشبه اللغة، مثلا كلمة ماء بالعربية هي عبارة عن المادة واحدة، الماء، لكن في العربية تلفظ ماء، في الإنجليزية water، بالفرنسية او، بالإيطالية aqua. نلاحظ إن المعنى واحد لكن طريقة الكتابة مختلفة. يبقى الفرق مش في العدد نفسه، ولكن في النظام اللي بنستخدمه لكتابة العدد. يبقى قاعدة عامة: عدد الرموز في أي نظام يساوي قيمة البيز. يعني الباينري بيتكون من رمزين، هو بيز 2، فليه رمزين، الزيرو والون. النظام العشري ديسيمال بيز 10 هو من 10 رموز من الصفر إلى 9، والهكسا ديسيمال بيز 16 هو بيتكون من 16 رمز من الصفر إلى 9، وبعد كده بنستقبل بالأحرف. طيب، ليه أنظمة الحاسب أو الكمبيوتر استخدمت الأنظمة ذات الخانات؟ طبعا هم استغنوا عن النمبر بوزيشن نمبر، كان التركيز كله والتعامل بالبوزيشن نمبر سيستم. السبب في كده إن العمليات الحسابية بتكون أسهل وأكثر منهجية وقابلة للخوارزميات، بمعنى إن في الأنظمة ذات الخانات البوزيشن نمبر بتعتمد قيمة الرقم على موقعه داخل العدد وليس على الرقم نفسه فقط، وده بيسمح بتنظيم العمليات الحسابية زي الجمع والطرح والضرب في خطوات ثابتة ومتكررة. الخطوة الثابتة دي يمكن تحويلها بسهولة إلى خوارزميات. خلينا دلوقتي ننتقل لسؤال آخر: ما علاقة العدد بالحوسبة؟ الكمبيوتر في النهاية هو آلة لمعالجة الأعداد. طيب ليه الأعداد تحديدا؟ ببساطة لأنها بتمكننا من تمثيل أي شيء وكل شيء، وبعد كده بنحولها إلى معلومات قابلة للقياس، بتتحول بعد كده إلى صوت أو صورة أو نص. كل هذه البيانات بتخزن داخل الحاسوب. يعني على سبيل المثال الحرف A هو يتم تمثيله داخل الكمبيوتر باستخدام معيار عالمي يسمى الأسكي كود. قيمة الحرف هو 65. في النظام الثنائي المكافئ له يصبح 01000001. الخلاصة إيه؟ الخلاصة إن العدد هو أداة رياضية لتمثيل الكمية أو القياس أو الترتيب، ولأجل ذلك أنظمة الحاسب كلها بتعتمد في النهاية على الأعداد. طيب، إحنا ذكرنا في النهاية في البداية إن في أكتر من أنظمة أعداد مختلفة. الباينري نمبر سيستم هو نظام عددي بيعتمد على رقمين فقط، الصفر والواحد، بيز 2. بينما النظام اللي احنا كبشر بنستخدمه في الحياة اليومية هو النظام العشري اللي بيعتمد على 10 رموز من الصفر إلى 9، البيز 10. هذا الاختلاف يسمى في الرياضيات أساس النظام العددي. نلاحظ إننا استخدمنا مصطلح رياضي جديد وهو مصطلح البيز. مفهوم البيز أو مصطلح البيز في الأنظمة العددية معناه عدد الرموز المختلفة التي يمكن استخدامها لتمثيل الأعداد. في النظام العشري البيز 10، النظام الثنائي البيز 2 لأن لينا رمزين فقط، بنتعامل مع رمزين فقط، الزيرو والون.
وباقي الرموز الأوكتال والهكسا. طيب السبب الرياضي وراء هذه التسمية هو إن قيمة كل خانة في العدد بتعتمد على قوة من قوى الأساس اللي هي بيز باور بوزيشن. البيز باور بوزيشن. طيب دلوقتي خلينا نركز على النظام الثنائي. علشان نسهل الشرح أكتر هنقسم مفهوم النظام إلى محورين. المحور الأول هنبدأه بسؤال منطقي جدا بيخطر في بالنا جميعا: إزاي يتم قراءة الرقم الثنائي؟ عند قراءة الرقم الثنائي إحنا لا نقرأه كعدد كامل مش زي الأعداد العشرية. بمعنى الرمز العدد اللي إحنا شايفينه إحنا ما بنقولش 1011، لأ بنقرأه رقم رقم. بنبدأ القراءة من جهة اليسار 1011 من اليسار إلى اليمين. طيب ده بالنسبة لكيفية قراءة الرقم الثنائي. المحور الثاني قيمة الخانات في النظام الثنائي. أي نظام عددي لكل خانة فيه قيمة محددة، زي ما في النظام العشري فيه القيم اللي هي 10 باور 0، 10 باور 1، 10 باور 2 وهكذا. كذلك النظام الثنائي بيبدأ من 2 باور 0، 2 باور 1، 2 باور 2 وهكذا. وحيث أن النظام الثنائي بيعتمد على البت وإن مجموعة 8 بتات تمثل بايت، يبقى لو عملنا الملخص ده في جدول هيكون بالشكل ده. بس هنلاحظ هنا حاجة: ليه ما ظهرتش قيمة 256 في الجدول؟ يعني احنا بدأنا بالواحد 2 4 8 16 32 64 وانتهينا بال128. فين ال256؟ الإجابة لأن الجدول بيوضح قيمة كل بت داخل البايت. كل بت داخل البايت، البايت 8 بت، لكن العدد 256 ده مش قيمة الخانة داخل البايت، ده هو عدد القيم الممكن للبايت بالكامل استخدامها. عدد القيم الممكنة للبايت بالكامل. وعلشان نوضحها أكتر محتاجين نفرق بين مفهومين. في فرق بين قيم النظام الثنائي وبين عدد القيم الممكنة للنظام الثنائي. يعني لاحظنا إن النظام الثنائي أصغر وزن خانة، وبقول كلمة وزن خانة، داخل البايت هو 1، وأكبر وزن خانة هو 128. لكن عدد القيم الممكنة للبايت الواحد هو 256. بمعنى لو عندنا بت واحد فقط، البت الواحد كم عدد القيم الممكنة أو المحتملة ليه؟ 2 فقط. يا إما هيكون 0 أو 1، في تيار مفيش تيار. لو ترجعوا للحلقة الأولى شرحنا الموضوع ده بالتفصيل، موضوع الفولتاج والبت والبايت والتيار. أنصحكم إن انتوا تراجعوها مرة تانية. فإذا البت الواحد ليه احتمالين، عدد القيم الممكنة أو المحتملة ليه هو 2، وبنكتبها 2 باور 1. طيب لو اللي عندنا 2 بيتس، بتين، الاحتمالات أو القيم الممكنة هتكون كام؟ هتكون 4. 0 0 أو 0 1 أو 1 0 أو 1 1 لو التيار كامل شغال. وهتكتب 2 باور 2. طب لو لدينا 3 بتات 3 بيتس، الاحتمالات هتكون ايه؟ هتكون 0 0 0 0 0 1 0 1 0 وهكذا. هنلاقيهم في النهاية إجماليهم عدد القيم الممكنة أو المحتملة 8، وهكذا لغاية ما نصل إلى 8 بت اللي هو البايت الكامل. تكون عدد القيم أو الاحتمالات الممكنة 256. وهنا ظهر معانا 200 رقم 256.
وبتكتب أو تحسب بال2 باور 8. إذا ال8 بت اللي هو البايت الكامل يمكنها تمثيل 256 احتمال مختلف. يبقى دي مش عدد البتات ولكن فقط أوزان الخانات. طيب سؤال برضه، احنا لاحظنا ان في 2 باور 0. ال2 باور 0 دي بتمثل ايه بالظبط؟ هي بتكافئ الواحد، بتمثل وزن أول خانة في أقصى اليمين. الخانة دي تختصر أو اللفظ المتعارف عليه باختصارها هو ال LSB Least Significant Bit، وهو يمثل البت الأقل قيمة في العدد الثنائي، ودايما بيقع في أقصى اليمين. هدفه هو تمييز البت الأقل قيمة لفهم التخزين والحسابات. في المقابل من الجهة اليسرى أقصى اليسار اللي هو 2 باور 7 اللي بيكافئ 128 أو قيمته 128، المصطلح ليه MSP اختصار Most Significant Bit، وهو البت الأكثر أهمية في الرقم الثنائي، يوجد في أقصى اليسار، وهدفه تمييز البت الأعلى قيمة لتحديد النطاق. طيب لو دققنا هنلاحظ أمر مهم. ليه بتبدأ الخانات باتنين أس صفر اللي هو 2 باور 0 ومبدأتش ب 2 باور 1؟ هنا هنرجع للمفهوم اللي احنا شرحناه في البداية، وهي إن في قاعدة ردية في جميع الأنظمة العددية، كافة الأنظمة العددية سواء نظام عددي ثنائي، ثماني، عشري، سادس عشري، كلهم بيخضعوا لقاعدة واحدة، البوزيشنال نمبر سيستم. في أي نظام عددي أول خانة دايما بتكون الأساس مرفوعا للقوة صفر. يعني في النظام العشري العدد 347، التلاتة بتكون مرفوعة للأس التاني الباور 2 بقيمة مضروبة في 100، 3 في 100 300. الأربعة خانة العشرات، السبعة خانة الأحاد، وخانة الأحاد هي اللي تعتبر أو تمثلها 10 باور 0. إذا 2 باور 0 هو مش عدد البتات بل هو وزن أول خانة. دي كده نقطة. طيب في نقطة أخرى وهي، طيب احنا قلنا أكبر عدد احتمالات أو قيم ممكنة هو 256. طب ما إيه حكاية 255؟ يعني ليه مجموع قيم الخانات في ال8 بت البايت الواحد بتساوي 255 بالضبط؟ لأن دي نقطة أساسية في فهم بنية الحاسب والذاكرة، وهي من أجمل القواعد الرياضية في النظام الثنائي. علشان نجاوب على السؤال ده هنسأل إيه هي قيم الخانات في ال8 بت؟ لسه شارحينها. قلنا ال8 بتس اللي هي 8 خانات ثنائية، لو بدأنا نجمع 1 زائد 2 زائد 4 زائد 8 16 32 64 128، إمتى بتحدث الحالة دي؟ تحدث إذا جعلنا كل الخانات عبارة عن واحد يعني في تيار، يعني بيمر من خلالها تيار اللي هو الرقم ال8 بتات اللي هو الرقم ال1 بايت، لو خليناه كل واحد يبدأ من واحد ينتهي بالواحد، يعني في تيار كهربائي بيمر. لو جمعنا قيمهم من الواحد إلى 128 هنوصل للعدد 255. وارجع برضه أذكركم بالفيديو الأول في السلسلة، أنصحكم بمشاهدته، إنه بيشرح فيه مبادئ وأسس هامة عن الجهد الكهربائي والتمثيل الكهربائي للأرقام. طيب يبقى أكبر عدد يمكن تمثيله في 8 بت اللي هو 1 1 1 1 1 1 1 1. لما نيجي نحوله للعشري قلنا هنجمع من الواحد زائد 2 زائد 4 8 وهكذا إلى 128، والناتج هو 255. طيب ليه مش 256؟ لأن عدد القيم التي يمكن تمثيلها للبت هو 8 بت، هو 2 باور 8 بيساوي 256. لكن ال 256 دي قيمتها بتبدأ من الصفر، فعلشان كده بنوصل من الصفر ل 255 يبقى بنوصل لقاعدة رياضية تانية،
وهي لو عندك n من البتات، يعني n ده كرمز، n من البيتس، فأكبر قيمة يمكن تمثيلها 2 اللي هو البيز، ال 2 هنا بتمثل البيز اللي هو العدد الثنائي، 2 باور n ناقص 1. دايما بنطرح 1 علشان المجموعة المتتالية لما بنيجي نعمل جمع للقيم بيكون 1 زائد 2 زائد 4 زائد 8 إلى أن نصل 2 باور n ناقص 1، ودي المتتالية الهندسية. طيب لو هنشبهها بمثال من حياتنا اليومية، لو عندنا 8 مفاتيح كهربائية، كل مفتاح ممكن يكون ليه ايه حالتين، يا اما اون يا اما اوف. عدد التركيبات الممكنة 8، 2 باور 8 256، لكن اكبر حالة فيهم لو احنا شغلنا كل المفاتيح ومررنا من خلال التيار الكهربائي. طيب ليه ده كله مهم جدا اللي احنا شرحناه في الحاسب؟ لان المفهوم ده هو اساس التصميم الذاكرة والمعالجات وانظمة الالوان والشبكات. طب ناخد مثال من الواقع اللي احنا بنتعامل معاه يوميا. احنا مثلا في نظام الالوان في الشاشات ال RGB color model، كل لون بيستخدم 8 بت، وعندنا 3 قنوات، الريد والجرين والبلو، فكل قناة بتمثلها 8 بت من الصفر إلى 255. عشان كده احنا دايما لما بنشوف الألوان سواء اللي بيتعامل على الفوتوشوب أو البرامج الإلستريتور وبرامج التصاميم، فبتيجي تحدد الألوان بيكون 255 255 255 أو 000 وهكذا، اللي هو بنظام ال RGB. طيب عالم الشبكات النتوركس، بروتوكول ال IP فيرجن 4، لما بنيجي نكتب عنوان IP من الفيرجن 4 مثلا 192 168 11، كل جزء في عنوان الشبكة ال IP بيبقى يطلق عليه مصطلح الأوكتت. الأوكتت عبارة عن 8 بت، فأقصى قيمة فيه 255، نفس القاعدة. يبقى الخلاصة العلمية إن السبب في إن مجموع قيم الخانات في 8 بت يساوي 255 هو إن إحنا بنجمع من الواحد استكمالا للسلسلة إلى ال 128، وده بيساوي القاعدة بتاعته 2 باور 8 ناقص 1، بينما عدد القيم الممكنة هو 256. طيب كده بنكون وصلنا، عشان ما نطولش أكتر من كده، وصلنا لنهاية الجزء الأول البيز كونفرجن، بدأناها بالنمبر سيستم فاونديشن. هنبدأ مباشرة في الشرح العملي، كفاية نظري كده، أو خلاص أتوقع إن شاء الله نكون المعلومات دي عملت عندك أساس واضح ومتين نقدر نبني عليه في عملية التحويلات بشكل عملي ومباشر إن شاء الله. بس قبل ما أختم الفيديو، أنا كنت أشرت في أول الحلقة إن أنا هوضح ليه نظام الهكساديسيمال اختلف عن باقي الأنظمة، أنظمة العد، بين جزء أحرف وجزء أرقام. في عجالة، النظام السادس عشر الهكساديسيمال هو نظام عددي أساسه 16، يعني إحنا معناه بنحتاج ل 16 رمز مختلف لتمثيل القيم فيه. لو هنمشي بالمبدأ اللي إحنا عارفينه النظام العشري، محتاجين 16 رمز، معناه هنبدأ من الصفر ننتهي عند ال 15، 0 1 2 3 إلى أن نصل إلى ال 15 رقم 15. لكن مع نظام الهكساديسيمال في ظهرت مشكلة ترميزية، representation problem، اللي هي إيه؟ إحنا لو في النظام العشري لما بنتعامل عندنا 10 أرقام أو 10 رموز من الصفر إلى التسعة، لكن في النظام السادس عشري إحنا عايزين قلنا 16، لو هنكمل يبقى إحنا عايزين محتاجين 6 رموز إضافية. طيب الحل اللي اختاره العلماء الحاسب في الوقت ده، بدل ما يخترعوا رموز جديدة، هو استخدموا رموز اوريدي موجودة، اللي هو الأحرف اللاتينية، لأنها كانت موجودة ومتعارف عليها مسبقا، فاستكملوا ال6 رموز من ال10 إلى ال15 بال A B C D E F. طيب ليه ما كملوهاش أعداد، خلوها مثلا زي ما هي من الصفر لل15؟ ببساطة السبب مهم، لأن لو إحنا كنا كملنا
يعني من 0 ل 9 وكملنا لل 15، احنا كده هنكسر فكرة النظام العددي. بمعنى أي نظام عددي كل رمز يجب أن يمثله رقم واحد فقط. يعني في النظام العشري بنبدأ من 0 وبننتهي ل9، خانة واحدة فقط، ديجيت واحد فقط. لكن لو بدأنا دخلنا على 10 وكسرنا النظام، يبقى احنا كده بنستخدم رمزين 2 digits، ال1 وال0. يعني 10 2 digits، ال11 2 digits، ال12 2 digits. وهنا كرموز منفردة في النظام السادس عشري هيكون من المستحيل معرفة هل احنا نقصد بالرموز دي 16 بيس 10 ولا 10 بيس 16. بمعنى هل ال10 هنا هي القيمة 16 في النظام العشري ولا هي القيمة 10 في النظام ال16؟ هيبقى فيه غموض في القراءة. علشان كده القاعدة الأساسية في أي نظام عددي إن لازم لكل قيمة رمز واحد فقط. طيب ليه اخترنا تحديدا الأحرف؟ قلنا من ال A لل F في الاستكمال، لأن دي كانت أسهل الرموز المتاحة في لوحة المفاتيح والآلات الكاتبة وكان متعارف عليها. وظهر استخدام النظام السادس عشر الهكسا في أجهزة الحاسب بقوة مع تطوير لغات البرمجة منخفضة المستوى وأنظمة المعالجات، خصوصا لما أنا بشتغل مع عناوين الذاكرة أو تعليمات المعالج، ولغات البرمجة زي السي والسي بلس بلس والأسمبلي. ودي لغات برمجة منخفضة المستوى تتعامل مباشرة منها للذاكرة، فبتكون تمثيل قريب جدا من تعليمات المعالج. وفي البرمجة احنا بنستخدم النظام السادس عشر الهكسا لأنه بيختصر الأعداد الثنائية الطويلة. يعني عدد زي ده مثلا يصبح في النظام الديسيمال الهكسا هو عبارة عن FF، الرمز بتاعه FF، لأن كل 4 بيتس بتساوي رقم واحد من الهكسا. العلاقة الرياضية إن 4 بيتس بتكافئ ال16. عشان كده النظام الهكساديسيمال مناسب جدا لعلوم الحاسب الآلي وتحديدا في البرمجة. مثلا لو خدنا العنوان ده في عنوان الذاكرة ال OX7FFE2A، الجزء الأول اللي هو البريفكس اللي احنا اتكلمنا عنه في الأول ده بيقول للمبرمج إن الرقم مكتوب بنظام سادس عشري هكسا. إذا الخلاصة العلمية إن النظام السادس عشري يحتاج إلى 16 رمز مختلفة لتمثيل قيم الأرقام من الصفر إلى 15، وبما أن النظام العشري يوفر 10 رموز فقط، تم استخدام 6 أحرف إضافية من الأبجدية اللاتينية وهي من ال A إلى ال F. وليه بنمثل القيم من الصفر إلى 15 تحديدا؟ السبب في عدم استخدام الأرقام مباشرة، وهو أن أي نظام عددي يتطلب أن يكون له لكل قيمة رمز واحد مستقل، بينما باقي الأعداد لو بدأناها من 10 ل 11 كل رقم من دول عبارة عن 2 digits، وده بيعمل مشاكل لخوارزميات النظام وهيعمل مشكلة في قراءة الأعداد داخل النظام. طيب والشيء بالشيء يذكر، طالما اتكلمنا عن الهكساديسيمال في مصطلح برضو هنسمعه كتير في مجال البرمجة وفي التحويلات، في مصطلح النبل. النبل ده عبارة عن نصف بايت، هو قيمته يعني 4 بيتس، نصف بايت. ليه الاسم ده مهم؟ لأن الوحدة الأساسية اللي بتمثل رقم واحد في النظام السادس عشري هو ال4 بيتس. كل هكسا بياخد بالظبط، يعني الهكساديسمال كل هكس فيه بياخد بالظبط نبل واحد. يعني لو عندنا بايت كامل هنقسمه لما يكون عبارة عن 2 نبلز. هنا هنقسمه لقسمين 1 1 1 1 1 1 1 1، كل واحد فيهم يكافئ الاف. وده سر ان البايت دايما بيتكتب بالهكساديسمال كرقمين مش اكتر. طبعا الكلام النظري ده كله لو حد سأل طب احنا بنشوف في الواقع فين؟ هل هي مجرد نظريات بنتعلمها في الجامعة؟ لا، قلنا ان احنا في الوان المواقع لما بنيجي نصمم مثلا اللي يشتغل في مجال الويب سايتس، لما بتيجي تصمم في المواقع الالوان بتكون كل رموز فيها عبارة عن هكساديسمال. ده معناه ان اللون ده عبارة عن لون ابيض اللي هو اللي يكافئ من الار جي بي، هنا بنستخدم الهكساديسمال.
ولو الرمز كله 0 0 0 0 0 0 ده بيكون البلاك. يبقى ليه؟ لأن كل زوج من الأحرف ده من الألوان الأساسية، الريد الجرين البلو الار جي بي، كل فيهم 8 بتس، يعني 256 درجة لونية. وعلشان كده أقصى قيمة دايما بنشوفها اللي هي الاف اف، لأن رمز الاف اف ده في الهكسا هو يكافئ ال 255 في العشرة. مثال تاني من واقعنا لمستخدمي نظام الويندوز، أتوقع في الكثير مننا مر عليها الشاشة الزرقاء البلو سكرين، أو لما بيحصل كراش ومفاجئ في النظام بنشوف مثلا ايرور بالشكل ده. الاو اكس اللي في الاول دي بتقول لك ان الرقم ده عنوان الذاكره مكتوب بنظام الهكسا. المبرمجين بياخدوا الرقم ده ويحولوه لباينري عشان يفهموا المشكله حصلت فين بالظبط. وكذلك عناوين الشبكات او الماك ادرس في الجهاز مكتوب بالهكسا. كل جزء من الاجزاء بيمثل بايت كامل. فالهكس ديسيمال خلت القراءه اسهل، وان احنا نقدر ننسخه ونتعامل معاه ونفسره ونحلله بدون اي اخطاء. طيب كمان لو هنتكلم مثلا عن لغات البرمجه، قلنا لغات البرمجه السي والسي بلس بلس والاسمبلي، برضو بنشوف ارقام زي الاو اكس 7 اف اف اي، دي عناوين ذاكره مثلا او قيم متغيره مكتوبه. يبقى احنا لما بنتعامل مع الذاكره مباشره، التعامل بنظام الهكساديسيمال اسهل بكتير من ان احنا نكتب رقم ثنائي مكون من 16 خانه. بكده نكون انتهينا الحمد لله من الجزء الاول من النمبر سيستم فاونديشن. في الحلقه الجايه ان شاء الله هنبدا الجزء العملي، هناخد نماذج ارقام بقى كتيره وهنقلبها في بعض بكل الطرق المتاحه. يعني هنحول من النظام الثنائي للعشري ومن الثنائي للهكسا وللاوكتال والعكس، وهنكتشف ان شاء الله ان موضوع التحويلات ده اسهل بكتير مما احنا متخيلين. القاكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.